السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة من يوميات أم مالك. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن خلطة قوية جدا للبرد للفراخ بإذن الله. بس يا ريت اللي بيشوف القناة بتاعتي لأول مرة يضغط لايك ويدوس اشتراك ويفعل زر الجرس عشان يصلوا كل جديد بإذن الله. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن خلطة للبرد. تمام، اللي بتشتكي إن فراخها عندها برد أو بتعطس تعمل الخلطة دي بإذن الله هتجيب نتيجة جامدة جدا ان شاء الله. هنجيب معانا ورق ريحان وورق جوافة. تمام، اللي مش متوفر عنده الحاجات دي يا جماعة عند اي عطار يبقى هنجيب ورق ريحان وورق جوافة وورق نعناع، وهنكب عليهم مية مغلية. تمام، هنحط عليهم مية مغلية مش هنغليهم، ونسيبه تماما لحد ما يبرد خلاص. وبعد ما يبرد هناخد من النعناع والريحان والجوافة اللي احنا عملناها دي، هناخد منها 8 سنتي للتر الواحد. يبقى هنجيب ورق ريحان وورق جوافة وورق نعناع. تمام، وهنحط عليهم مية مغلية مش هنغليهم، ونسيبهم لما تبرد خالص. وبعد ما تبرد هناخد من المخلوط ده 8 سنتي على لتر المية لمدة 3 أيام. وإن شاء الله يا جماعة النتيجة دي عن تجربة. كل اللي بتلاحظ إن فراخها عندها برد والبرد مش بيروح منها أو بتعطس تعمل الخلطة دي يا جماعة. والله الخلطة دي جميلة بإذن الله. تمام يا جماعة، يا رب يكون النهاردة الحلقة عجبتكم، ولو عجبتكم ما تنسوش اللايك والاشتراك وفعلوا زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.